ايه، خلصنا الجزء الاولاني. الجزء التاني بقى تركز معايا فيه قوي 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 عشان نفهمها. هي سهله جدا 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 لو مشينا ستيب باي ستيب. خلاص. ايه الفكره هنا؟ الفكره هنا لو جات لك مثلا اكزامبل، الجزء بيقول لك ايه، خد بالك انا عندي سكوير شيب، والسكوير شيب ده الدايمتر بتاعه، خد بالك انا كاتبه الدايمتر غلط، اوكي، غلطه مطبعيه، انا هظبطها. خلاص. الدايمتر بتاعتك 30 مللي. خلاص. والدايمتر بتاعت القطر بتاعتك 100 مللي. يبقى عندك القطر، المليون قطر بتاعتك قطرها 100 مللي، والسكوير شيب اللي انت عايز تعمله الدايمتر الخارجي بتاعه 30 مللي. وبيقول لك خد بالك القطر اللي انا بستخدمه في سنتين، في سنتين بس. ايه المطلوب؟ المطلوب ان ترسم التوث باص. عايزك ترسم المسار اللي بيمشي فيه التوث بتاعتي عشان تعمل لك في الاخر الشكل السكوير. طيب، عشان افهم او اعرف ارسم التوث باص، بص معايا كده على الحته دي كويس قوي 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 عشان نفهم الخطوه اللي جايه. هو قال لك ايه؟ قال لك ان الدايمتر بتاعك بتاع السكوير شيب 30 مللي، والدايمتر بتاعت القطر 100 مللي. طبعا دي مكتوبه غلط برضو وانا هصلحها. خلاص. تمام. وعايزك ترسم التوث باص. بص معايا كده على الفيديو ده عشان نتخيل الموضوع. هنا عندك الورك بيس، صح؟ اهي ادي الورك بيس. الورك بيس الدايمتر بتاعها ال 30 مللي. لو بصيت على القطر هتلاحظ ان هنا في حاجتين مهمين جدا. اول حاجه الدايره الخارجيه اللي بتمشي عليها القطر، صح؟ وفي دايره هنا في النص، الدايره دي مهمه. دي انهي دايره؟ الدايره اللي بيمشي عليها مركز القطر. بص كده على الفيديو ده كده اهو، ده الدايمتر بتاع الورك بيس، والدايره دي هي الدايره اللي بيمشي عليها مركز القطر بتاعي، صح؟ والدايره الخارجيه دي الدايره الخارجيه اللي بيمشي عليها القطر، صح؟ طيب، ازاي احسب الدوائر دي؟ ببساطه، الدايره الاولانيه هي الدايمتر بتاعها 30، هي الدايمتر بتاع السكوير، مفيش مشكله. طب ازاي احسب الدايمتر او احسب الدايره الخارجيه اللي بتمشي عليها القطر؟ هي عباره عن ايه؟ مش هي عباره عن، تخيل معايا كده اهو، الجزء ده كله اللي هو 30، صح؟ بلس ده اللي هو مين؟ قطر القطر، والقطر دي بتلف الناحيه التانيه، فكمان في هنا كمان ايه؟ كمان هنا في قطر بتاعه القطر. فانا عندي هنا ايه؟ ال 30 بلس 100 بلس 100. يبقى الدايره الخارجيه دي قطرها قد ايه؟ 30 اللي هو بتاعه الورك بيس، بلس 100 بتاعه القطر، قطر القطر، بلس 100 ان القطر بتلف كمان الناحيه، يبقى 30 زائد بلس 100 بلس 100 هتساوي 230 ملم. طيب، ازاي احسب الدايره اللي بيمشي عليها المركز بتاع القطر؟ يعني ادي القطر هي بتلف وليها مركز بتلف عليه. ازاي احسب الدايره دي؟ هي عباره عن ايه؟ اهو، ال 30 بلس نص القطر بلس نص القطر. يبقى ال 30 بلس نص القطر، القطر كله 100 يبقى نصه 50، يبقى 50 هنا و50 هنا، يبقى 30 بلس 50 بلس 50 يطلع لك 130. تاني، اول خطوه بتعملها خلاص. تاني نيجي لك اكزامبل ده بيقول لك فيه انا عايز اعمل شكل مربع. خلاص. وعندي قطر، القطر ده مثلا فيه سنتين، ده اكزامبل. خلاص. ومطلوب منك ترسم التوث باص. يعني ايه؟ يعني ترسم المسار اللي بيلف عليه القطر. طب واحد قال انا مش قادر اخد بالي من المسار اللي بيمشي عليه التوث. بص كده معايا على التوث دي مثلا اللي انا ماشيه عليه. بص هتلاحظ ايه؟ تطلع لفوق بعدين تنزل لتحت، بعدين نرجع تاني نبص عليها اهي، تنزل لتحت وبعدين تطلع لفوق، بعدين تنزل لتحت اهي، وبعدين تنزل لتحت تاني. احنا عايزين نرسم المسار اللي بيمشي عليه التوث دي مثلا، او التوث دي او التوث، هي هو نفس المسار بس مع اختلاف البوزيشن. عايزه ارسم المسار ده، هرسمه ازاي؟ اول حاجه بتعملها خالص انت بترسم 3 دوائر، دايره واحد، دايره اتنين، دايره تلاته. طب ايه الدوائر دي؟ انا مش قادره اتخيلها. اول دايره خالص اللي هي دايره مين؟ اللي هي الدايره اللي فيها السكوير شيب بتاعتي، اللي هي اصلا جايبه في المساله اللي هي 30 مللي. تمام. فاضل لي دايرتين، ايه الدايرتين دول؟ في دايره الخارجيه خالص دي، اللي دي الدايره اللي بيمشي عليها القطر، دي ده الدائره الخارجيه اللي بتمشي عليها القطر بتاعتي. طب الدايره الخارجيه دي بحسبها ازاي؟ اهو، دي ال 30 بتاعت السكوير شيب بلس
الدايمتر بتاع القطر من الناحيه دي بلس الدايمتر بتاع القطر الناحيه الثانيه، يبقى 30 بلس 100 بلس 100، يبقى 30 بلس 100 بلس 100 230. طيب في دايره ثانيه، انهي دايره؟ الدايره دي. ايه الدايره دي؟ دي الدايره اللي بيمشي عليها مركز الدوران بتاعه القطر. طب دي انا هحسبها ازاي؟ ببساطه هي عباره عن ايه؟ ال 30 بتاعه الورك بيس بلس نص القطر بلس نص القطر، يبقى 30 بلس نص القطر 50 بلس نص القطر 50، يبقى 30 بلس 50 بلس 50 يعني هيطلع لي 130 مللي. حد مش فاهم الثلاث دوائر دول ايه؟ او ازاي بنرسمها قبل ما اخش على الستيب بعدها؟ فاضل يا مصطفى. دكتور، هي 2 بتساوي 260 مش 230 على حسب المرسوم عند حضرتك. ليه يا مصطفى؟ ليه؟ عندي الدايرة الحمراء دي 30. مهم. الدايرة البيضاء اللي هي بتاعت الطول ديت 100. مهم. بس أنا نسيت الجير الأخضر، أو حضرتك نسيتيه. لا انا بص معايا، بص على التيس، بص على التيس، التيس هنا تمام بتلمس فين؟ تمام انت مالكش دعوه. الجير اللي في الاخر هي دي ده الدرايف اللي انا بستخدمها علشان اخلي الورك اخلي القطر بتاعتي تلف. اما فين الميلين قطر بتاعتي؟ يعني ماليش دعوة بالجير اللي في الآخر. بتكلم على الميلين قطر. فين الميلين قطر؟ اللي هو الجزء ده الابيض. تمام انت مالكش دعوه بالجيرز. الجيرز دي الدرايف، ده السيستم بتاعي اللي بستخدمه عشان اعرف اعمل الفلاي قطر، خلي الطول بتاعتي تطير كده حوالين الورك بيس عشان تعمل لي الشكل السداسي. انا ماليش دعوه، انا بتكلم دلوقتي على الميلين قطر وعلى الورك بيس. انسى بقى الدرايف. الدرايف ده انا بس انا حاطه لك بس الفيديو عشان تفهم الحركات ماشيه ازاي. تمام. تمام يا مصطفى، شكرا جدا لسؤالك. حد عنده سؤال تاني؟ حد عنده سؤال تاني يا شباب؟ طيب يبقى بالتالي انا عايزه ارسم اهو. باول خطوه انا بعملها اهو، باول خطوه انا بعملها برسم الاكسس خلاص، وبعدين برسم ثلاث دوائر. اول دايره اللي هي مين؟ الدايمتر بتاعت السكوير اللي هو 30 مللي. طيب هو دي 1 30 مللي. طب التالت اكبر دايمتر، الدايمتر الكبير ده اللي هو مين؟ اللي هو ال 30 بلس الدايمتر بتاعت القطر بلس الدايمتر بتاعت القطر، يبقى 30 بلس 50 سوري لا 30 بلس ال 100 بلس ال 100 يطلع لك 230 اللي هو الدايره الكبيره. طب الدايره اللي في النص اللي هي مين؟ اللي هي المركز اللي بيلف عليه القطر، هو عباره عن ايه؟ ال 30 بلس 50 بلس 50 يبقى يطلع لي كام؟ 230. حد لسه مش فاهم الثلاث دوائر دول ايه؟ دي 1 ودي 2 ودي 3. دي اول حاجه بتعملها خالص، ترسم السنتر لاين وبعدين بترسم الثلاث دوائر. الدايره الاولانيه الدايره بتاعه السكوير خلاص. الدايره الكبيره خالص دي الدايره اللي بيمشي عليها القطر، والدايره اللي في النص هي الدايره اللي بيمشي عليها مركز الدوران بتاعه القطر. انا هاخد السنتر لاين، هرسم دي 1 هرسم دي 2 هرسم دي 3. حد لغايه هنا مش فاهم الاول 3 ستيبس؟ تمام. انا شايفه في حد رفع ايده تقريبا، خليني اتاكد. مفيش. طيب تمام. ايه الخطوه الجايه؟ الخطوه الجايه انا بقسم السيركل بتاعتي. بقسمها ازاي؟ ببساطه بشوف ايه نمبر اوف فيسز اللي انت عايز تعمل. انت عايز تعمل كام وش؟ عايز اعمل 4 وشوش، يبقى 2 في 4 8 وشوش. خلاص يبقى 8. ده معناه انا عايزه اقسم الدايره بتاعتي ل 8 اجزاء. طب اقسم الدايره بتاعتي 8 اجزاء ازاي؟ ان انا هقسم ال 360 درجه على 8، يبقى 360 على الدرجه على 8 دي كام؟ 45 درجه. فانا كل اللي هعمله ان انا هاجي بالارسطو او بمنقله ايا كان وهتقيس 45 درجه. هتقيس 45 درجه وتعمل خط 45 درجه وتعمل خط، ده اوريدي مرسوم 45 درجه وتعمل خط ثالث 45 درجه 45 درجه. فببساطه هتقيس هنا 45 درجه وتعمل خط لغايه الاخر، وهتقيس هنا 45 درجه وتعمل خط للاخر. انت اوريدي اصلا راسم التو اكسس. خلاص يبقى انا كده عملت حاجه اسمها ديفيجن انجل. انا كده قسمت السيركل بتاعتي ل8 اجزاء. ال8 اجزاء دي جت منين؟ عادي بتشوف انت عندك عايز تعمل البروتوت عباره عن ايه؟ عباره عن 4 وشوش، يبقى تاخد 2 وتضربها في 4 يبقى 8 وشوش. يبقى تقسم ال8 اجزاء، يبقى هتاخد الدايره بتاعتك وتقسمها 8 اجزاء. يعني ايه 8 اجزاء؟ يعني هتاخد ال 360 درجه وتقسمها على 8 فهيديك 45 درجه. في اي مشكله لغايه هنا؟ طيب ايه الخطوه اللي بعد كده؟ ببساطه هتيجي عند الجرين لاينز اللي انت لسه راسمها حالا دي، وهترسم القطر بتاعتك. رسمت قطر هنا، قطر هنا،
قطر هنا، قطر هنا. طب هيقول لي انا هرسمها ازاي؟ ما انت خلاص عندك، مش ده قلنا قبل كده ان الدايره دي هي محور او هي دي المركز الدوران بتاعه القطر، فانت هتيجي تقف هنا بالبرجل او بايا كان، تقف هنا وتفتح بالقطر بتاعك اللي هو كام؟ اللي هو ال100 او نص قطر 30، وترسم دايره. نفس الكلام هتقف هنا وترسم دايره، نفس الكلام هتقف هنا وترسم الدايره بتاعتك اللي هي ال100، هتقف هنا وترسم الدايره بتاعتك اللي هي ال100. في اي مشكله لغايه هنا؟ في اي مشكله لغايه هنا يا شباب؟ دكتور، هو الاثنين اللي اتفضل. ضربنا فيها دي الاثنين عدد التيس ولا دي رقم ثابت؟ لا ده رقم ثابت. تمام، شكرا. تمام يا شباب؟ طيب رسمنا السيركلز، رسمنا اهو اللي هي الستيب نمبر 5، احنا رسمنا الفلاي كاتر عند الجرينز لاينز. تمام. الخطوه اللي بعد كده خلاص، انت مجرد ان عملت الحاجات دي انت خلاص كده خلصت التولز باس. ازاي؟ كل اللي هتعمله هتيجي عند كل دايره من الدوائر اللي انت رسمتها دي هترسم الخط ده. ايه الخط ده؟ ايه الخط ده؟ اللي هو الخط العمودي على الجرينز لاينز وفي نفس الوقت بتمر بالمركز. اهو خط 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 خط. تاني، ايه الخطوط دي؟ جت منين؟ هترسمها ازاي؟ انت مجرد رسمت السيركل الموضوع سهل خالص. عندك اهو السنتر لاين اهو، هتقف هتعمل خط، الخط ده يكون عمودي على الجرينز لاينز بتاعتك. طبعا انا رسمه الرسمه دي فري هاند سكتش خلاص، فطبيعي هتلاقي الخطوط عندي مايله شويه عشان رسمها بايدي. انت طبعا الرسمه دي هتيجي ترسمها ان شاء الله في الامتحان او في التيك هوم اكسرسايز اللي هتاخدها في اخر المحاضره، هترسمها تو سكيل خلاص، فهتطلع لك كل حاجه مظبوطه، الخط عمودي عمودي، الدايره مظبوطه، السنتر لاين مظبوط، كل حاجه تمام هتطلع مظبوط. خلاص خلاص هترسم الخطوط دي. بعدين خلاص انت خلصت، هتعمل ايه؟ هتسمي النقطه دي رقم 1 اللي هي النقطه بتاعه الدايره الكبيره خالص دي، ونقطه رقم 2 اللي هو الخط اللي قطع فيه الميلن قطر، والنقطه دي مثلا هسميها ال2 داش مثلا، والنقطه دي مثلا هسميها 3، والنقطه دي هسميها 3 داش. ايه النقطتين دول؟ اللي هي النقطه اللي بتمس الورك بيس مع الميلن قطر خلاص، وايه النقطه دي اللي هي فيها الخط بيقطع لك الدايره في نقطه مسميها 2. دي مجرد مسميات، انت ممكن تسميها وممكن ما تسميهاش، انا بس حاطه الارقام دي عشان تفهم التوصيلات مش اكتر. خلاص هتعمل ايه؟ هتوصل 1 ب2 ب3، بعدين هتوصل 1 من 2 داش ل3 داش. تاني بص كده على الستيب نمبر 6 كونكت 1 ب2 ب3 وكونكت 1 بال2 داش بال3 داش. خلاص هنعمل ايه؟ اهو رسمنا الاربع دوائر، بعدين رسمنا الاربع خطوط، وبعدين هسمي دي 1، هسمي دي 2، هسمي دي 3، مجرد مسميات، ممكن تسميها ممكن تسميهاش، انا حاطه بس المسميات عشان افهمك الستبس. وهسمي دي 2 داش ودي 3 داش. هعمل ايه بعد كده؟ هوصل 1 ب2 ب3 وهوصل 1 بال2 داش ب3 داش. في اي مشكله لغايه هنا؟ اتفضل، حد عنده سؤال؟ حد عنده سؤال؟ طب بليز اقفل المايك لو عندك سؤال. طب بعدين خلاص احنا كده عملنا لاول واحده، هنعيد نفس الخطوات 4 مرات. يعني ايه نفس الخطوات 4 مرات؟ اهو تعالى كده بص الحته دي، نعمل لوك ديسكتوب عشان نشوف البوينتر اهي، البوينتر اهي نفس الكلام اهو. ادي النقطه رقم 1 صح، ادي النقطه رقم 2، ادي النقطه رقم 2 داش صح، اوريدي 3 موجوده عندي، يبقى 3 داش فين؟ اهي اهو. صعبه؟ هعمل ايه؟ هوصل 1 ب2 ب3 اهو، هوصل 1 ب2. طبعا انت بتوصل بالايه؟ بالفرنش كيرف، مش بتوصل بايدك، انا هنا برسم بايدي عشان ما عنديش الاوبشن هنا ارسم تو سكيل هنا في المساله. خلاص، فانت في الامتحان هتوصل ما بينهم بفرنش كيرف، 1 ب2 ب3. نفس الكلام هوصل 1 بال2 داش بال3 داش. صعبه دي يا شباب؟ نفس الكلام اهو، هسمي دي 1، هسمي دي 2، هسمي دي 3، دي اسمها 3 داش يبقى دي اسمها 2 داش. بعدين هوصل 1 ب2 ب3 بفرنش كيرف،
هوصل واحد بالاتنين داش بتلاتة داش بالفرنش كيرف. خلاص، هو نفس الكلام هنا اهو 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 اهو، وهوصل ده بده بده، وبعدين هوصل ده بده بده. طب واحد يقول لي انا مش متخيل فين التيس بتاعتي، انا مش متخيلها هي فين التيس. عند كل نقطة من النقط اللي انا رسماها دي، هي دي التيس بتاعتي. التيس بتاعتي وهي بتلف، يعني التيس هنا موجودة هنا اهو اهو، وبعدين لفت بقت هنا، وبعدين لفت تاني بقت هنا مثلا اهو، لفت اهو، وهكذا. فكل نقطة عشان انا معلش عشان انا برسم وفي نفس الوقت بتكلم. انا خلاص خلصت اهو، مش هرسم حاجة. واحد مش متخيل فين النقط، يعني فين التوس بتاعتي. التوس بتاعتي موجودة عند كل نقطة من النقط دي. خلاص، كل توس بتاعتي موجودة عند كل نقطة من النقط دي. فانت تخيلت هتلاقي واحد اتحركت لاتنين، بعد كده اتحركت لتلاتة، بعد كده اتحركت، وهكذا. فبالتالي في الاخر لما تيجي تخلص الرسمة زي ما انا رسمها كده، هيطلع لك في الاخر الشكل عامل كده. هو الواحد اللي وصلتها باتنين، وصلتها بتلاتة، واحد وصلتها باتنين داش بتلاتة داش، عملت اول واحدة، عدتها 3 مرات، مرة هنا ومرة هنا ومرة هنا. في الآخر هيطلع لك المنتج بتاعك. لو جيت وصلت ما بينهم أهو، هيطلع لك في الآخر شكل السكوير بتاعي. بعد كده لو بصيت كده على الرسمة هتتخيل الميلين كاتر بتتحرك ازاي. الميلين كاتر كانت واقفة هنا، بعد كده لفت بقت هنا، رجعت تاني لفت بقت هنا، رجعت تاني لفت بقت كده، وهكذا. هتحس باللفة اللي بتلفها التوز بتاعتي عشان في الآخر تعمل لك الشكل السكوير. تاني الرسمة دي بتترسم تو سكيل، مش فري هاند سكتش، برسم تو سكيل. انا رسمها هنا فري هاند سكتش عشان معلش الاوبشن ارسمها بدايمنشنز، بس انت لو جات لك هترسمها تو سكيل، ترسمها تو سكيل. خلاص تمام. يبقى تاني الموضوع سهل وبسيط جدا يا شباب. لو طلب منك تاني انك ترسم التو سباس عشان تعمل 4 سيرفيس، ممكن يطلب منك ترسم التو سباس عشان تعمل 6 سيرفيس، 8 سيرفيس. فالفكره هي الفكره هي انت كل اللي هتعمله انك هترسم الثلاث دوائر احنا قلنا عليها دي 1 دي 2 دي 3، وبعدين هتقسمها 360 درجه على 2 في 4 عليه 4 عشان دي نمبر اوف فيسز اللي عندي. خلاص، وعند كل خط مايل هرسم الدوائر بتاعتي اللي هي الميلين كاتر. بعد كده بعد ما رسمت الميلين كاتر هعمل الخطوط دي اللي هي عموديه على الخطوط الجرين لاينز. خلاص، وفي نفس الوقت بتمر بمركز القطر. بعدين خلاص انا كده خلصت. كل اللي هعمله ان هوصل واحد باتنين بتلاتة، هوصل واحد باتنين داش بتلاتة داش، واعيد الخطوات دي لغايه ما اخلص الفور سيرفيس بتاعتي. جيت في الاخر خالص لو وصلت ما بينهم هيطلع لي شكل المربع النهائي بتاعي. مين عنده سؤال؟ اتفضل يا محمد السيد. محمد اتفضل. بص في الثلاث يعني المرحله بتاعت الفلاي كاتر او الشكل بتاع لما باجي استخدم الفلاي كاتر، طب هو ده شكله نفس التوس باس لما باجي بستخدم مثلا الاند ميل العادي، ولا هو ده واحد في كله؟ لا، الكلام ده انت بتدرس بس في حاله الفلاي كاتر. انت بتدرس ولا الاورثوجونال ولا الجو اكسيال ولا تانجنشال. تمام. خلاص، انت في الاكزامبلز بتدرس بس في حاله الفلاي كاتر. تمام جدا. تمام. ولو جات لك اكزامبل هتبقى اكزامبل شبيهه، بس طبعا هقعد هغير لك في حاجات. يعني اقول لك مثلا بدل التيس 2 هقول لك 4 مثلا. خلاص، انت لازم تبقى تخيل، يعني تبقى فاهم الخطوات سهله جدا، بس ممكن تبقى فاهمها، فاهم ستيب باي ستيب بتتعمل ازاي. شوف يا محمد، عندك سؤال تاني؟ محمد شيل الهاند لو ما عندكش سؤال. يا محمد شيلها، شكرا. مين عنده سؤال تاني يا شباب؟ حد مش فاهم ازاي نرسم التو سباث؟ طيب في نهايه المحاضره احنا خلاص فاضل لنا حاجه واحده بس. في نهايه المحاضره انا هعمل برضو تيك هوم اكسرسايز. طبعا لو دكتور ميكي يسمح لي، انا بحب اعمل تيك هوم اكسرسايز كتير عشان بس اتاكد ان الطلبه بتحل المساله.
خلاص. ليه؟ لان المحاضره دي مش عليها سكشن، يعني مفيش سكشن على المحاضره دي، فانا عايزه اضمن انك بتعرف ترسم التوث باس كويس. ففي نهايه المحاضره هيبقى برده في تيك هوم اكسرسايز خلاص، وهيسلم ان شاء الله الماكسيمم. انا كنت كاتبه امتى؟ ماكسيمم الثلاث تقريبا، هيسلم الثلاث الجاي خلاص. اولا ده هيبقى حاجه برده عليها بونص، عليها درجه كويسه، وفي نفس الوقت اضمن انك انت حليت بايدك عشان لو جات لك حاجه سيميلر تعرف تحلها. طب احنا كده خلصنا، فاضل بس حاجه واحده قوي، واحده بس يا ريت نركز فيها شويه. خلاص نركز فيها شويه. بص كده كاتب لك هنا ايه؟ بيقول لك انا عندي عمليه تورنينج عايز اعمل فيها كده، يعني عايز اعمل فيها شكل اكتر من 4 5 6 7 8 وات ايفر تو جنريت فور سيرفيس، عشان اعمل شكل مربع في 4 وشوش على سلندر، على برودكت سلندر طبيعي، يعني التورنينج لازم البرودكت اصلا متركب يبقى عباره عن سلندر. تمام. بيقول لك ان الورك بيس بتاعتك قطرها 25 وبستخدم فيها كاتنج تول. الكاتنج تول دي فيها 2 تيس، فيها سنتين، والكاتر تول دي القطر بتاعها 50. ايه المطلوب؟ المطلوب منك لايك درايف، يعني بتحاول تعمل equations. الايكويشن دي بتحسب حاجه اسمها الراديال ديفيجن او بديها رمز اف. هنفهم يعني ايه الراديال ديفيجن دي. علشان احسب الراديال ديفيجن in the flatness of generated surface، عايز احسب قيمه الراديال ديفيجن. طيب تعالى كده نترجم المساله دي. بيقول لك ايه؟ بيقول لك انت عندك number of faces 4 خلاص. دايما النمبر اوف فيسز هديها رمز ام، دي مجرد رموز بس بتساعدني عشان اعمل الدرايف بتاع الايكويشن بتاعتي مش اكتر. خلاص انا هسميها ام، هيبقى الام يساوي 4 فيسز. وبيقول لك ان الورك بيس بتاعتي قطرها 25، يعني نص القطر بتاعها 12 ونص، فانا هديها رمز ار دبليو. ار يعني راديوس، دبليو يعني ورك بيس. تمام. وبيقول لك النمبر اوف تيس 2، فانا عندي البي هديها رمز بي ايكوال 2 تيس. وبيقول لك ان القطر ده الراديوس بتاعه 50 خلاص، وبالتالي سوري الدايمتر بتاعه 50 وبالتالي الراديوس 25 مللي. ايه المطلوب؟ المطلوب احسب الديفيجن. واحد مش فاهم يعني ايه الراديال ديفيجن؟ بص معايا كده على الرسمه دي. تخيل معايا كده انا عندي ادي القطر بتاعي اهو، القطر ده النص القطر بتاعه ار اس، وعندي الورك بيس اللي الورك بيس اصلا جايه لي متركبه على الماشين بتاعتي عباره عن سلندر، عباره عن دايره، الدايره دي نص قطرها ار دبليو خلاص. وانا عايزه اعمل الشكل المربع. طبعا ده مش شكل مربع خالص، ده مستطيل، ده عشان انا رسمه بايديا، ده فري هاند سكتش عشان كده الرسمه مش مظبوطه قوي خلاص. بس المهم ده شكل مربع خلاص، وعايزه اعمله على التورن ميلينج بروسيس. طب تخيل معايا كده، تخيل معايا انت اصلا المربع بتاعك كان عباره عن المربع الازرق ده خلاص. انت خلصته ونهيت البروسيس بتاعتك وخلصت. جيت لفيت شويه الورك بيس، كانت بدل ما كانت في البوزيشن مثلا 1 اللي هي المربع الازرق، بقت في البوزيشن بتاع المربع الاصفر اللي هو البوزيشن رقم 2. لو هي اتحركت شويه، لفت شويه، هنلاحظ ايه؟ هنلاحظ ان الميلين كاتر هيبعد عن السكوير بتاعك او الشكل السكوير بتاعك مسافه صغيره جدا. المسافه الصغيره دي بنسميها الاف او بنسميها الراديال ديفيجن. يبقى تاني، واحد بيقول لي انا مش فاهم ايه الراديال ديفيجن ده، مش قادره اتخيلها. الراديال ديفيجن ببساطه، لو انا خلصت المربع اهو، خلصت المربع ده خلص خلاص، او خلصت الوش ده خلاص، والورك بيس هتبدا بقى تلف عشان تيجي التوس الثانيه تعمل لك الوش الثاني. هنلاحظ فيها ان في البوزيشن ده مثلا من بوزيشن 1 لبوزيشن 2، هنلاحظ في البوزيشن رقم 2 اللي هو في المربع الاصفر ده ان السكوير بتاعك بيبعد عن القطر مسافه معينه، المسافه دي بنسميها الاف او بنسميها الراديال ديفيجن. واحد يقول انا عايز احسب الراديال ديفيجن. ليه الراديال ديفيجن؟ انت محتاج تحسبه عشان تعرف المركز بتاع القطر بتاعك هيبعد قد ايه عن الورك بيس. ليه؟ لو لاحظت هنا هتلاحظ ان ال اللي هي المسافه بين التو سنتر لاين عباره عن ايه؟ عباره عن الار اس اللي هي نص القطر بتاعه القطر صح؟ بلس نص القطر بتاع الورك بيس بلس الاف سمول الصغيره دي خالص. فانا محتاج اعرف الراديال ديفيجن عشان اشوف قد ايه القطر دي بتبعد عن الورك بيس. طيب احسبها ازاي؟ ركز بقى معايا قوي قوي. هي حاجه زي الرياضيات اللي خدناها في سنه ثانيه او سنه اولى، ازاي بتعمل درايف للايكويشن، سهله جدا بس نفهمها كده ستيب باي ستيب. انا عندي هنا ايه؟
طبعا الرسمه دي مرسومه مش بسكيل، خلاص، وانت مش مطالب منك في الامتحان ترسمها بسكيل، يعني المساله دي انت مجرد بس تعمل درايف للايكويشنز، انت حتى الدوائر اللي هترسمها دي او المربع هترسمها فري هاند سكتش، بس انت لازم ترسمها عشان تعرف تعمل درايف للايكويشنز دي، خلاص. فانت عندك تخيل معايا كده، عندي اهو ادي القطر او نسميه فلاي ويل او نسميه فلاي كاتر، خلاص، وعندي هنا 1 توس، عندي توس واحده موجوده هنا. الدايره دي ليها نص قطر، احنا قلنا نص القطر بتاعها ار اس، وعندي الدايره الكبيره دي او الورك بيس بتاعتي دي نص القطر بتاعها ار دبليو، خلاص. المسافه بين التو سنتر لاين بديها رمز ال اللي هو اللينس، المسافه بين التو سنتر بتاع القطر والسنتر بتاع الورك بيس. طيب ايه كمان مهم هنا؟ انت تتخيل معايا كده لو عندي ادي هو الوش اللي انا خلصته اهو بالتيس بتاعتي اهي، خلاص، وبعدين اتحركت بدل ما كانت في البوزيشن 1 بقت في البوزيشن رقم 2، فبقى عندي بدل ما عندي مربع ازرق بقى عندي مربع اخضر، خلاص. في الاخر المربع ده بيبقى ليه طول معين، الطول ده بسميه الاس، طول الضلع بتاع المربع، خلاص. طيب فين الاف هنا؟ الاف المسافه البسيطه، الجاب البسيطه اللي ما بين المربع الاخضر وبين الدايره اهي، دي بنسميها الاف. لو تلاحظ هنا هتلاحظ ان ال اللي هي الديستانس بتوين التو سنتر لاين عباره عن ايه؟ عباره عن الار اس اللي هي نص القطر بتاع القطر بلس اس على الاثنين. ايه الاس على الاثنين؟ الاس ده طول الضلع بتاع المربع، يبقى طول الضلع بتاع المربع مقسوم على الاثنين، هي دي المسافه دي اللي هي اس على الاثنين، صح؟ بلس الاف اللي هي قلنا عايزين نحسبها اللي هي الراديال ديفيشن. يبقى تاني لو بصيت كده على الشكل بتاعي، فين هنا الديستانس بين تو سنتر لاين او المسافه بين هنا لغايه هنا؟ طب دي عباره عن ايه؟ عباره عن نص الضلع بتاع المربع بلس الاف بلس الار اس اللي هي نص القطر بتاع القطر. طيب هو قال لي ايه في المساله؟ بيقول لك انا عايزه اعمل 4 فيسز، يبقى عندي نمبر اوف فيسز بتاعتي 4، خلاص، وقال لك عدد التيس بتاعتي 2، يبقى بالتالي السبيد ريشيو بتاعتي كام؟ 2. عشان اعرف اعمل شكل مربع يبقى انا محتاجه القطر بتاعتي تلف مرتين تلف ضعف سرعه الورك بيس عشان اعرف اعمل الورك بيس بتاعتي. طبعا دي معروفه مفيش مشكله. في حد لغايه هنا مش فاهم ال دي بتتحسب ازاي؟ يبقى ال دي عباره عن نص الضلع بتاع المربع السكوير بتاعي بلس الاف اللي هي الراديال ديفيشن بلس الراديوس بتاع القطر. تمام؟ ركز بقى في الحته دي. احنا قلنا ايه؟ احنا قلنا لما الورك بيس دي بتلف بسرعه واحده، القطر لازم تلف مرتين السرعه علشان اعرف اعمل شكل المربع. طب وبالتالي لو افترضنا ان الروتيشنال انجل بتاعه القطر هي الفا، يبقى ساعتها الروتيشنال انجل بتاعه الورك بيس قد ايه؟ الفا على 2. تاني الحته دي ناخد بالنا. تاني احنا قلنا عشان نعرف نعمل شكل المربع، عشان انا عندي القطر بتاعي عباره عن 2 تيس بس، عشان اعرف اعمل شكل مربع انا محتاجه القطر بتاعتي تلف ضعف سرعه الورك بيس. طب لو كانت الروتيشنال انجل انا هديها مثلا الرمز الفا هنا اهي، الفا دي، لو احنا افترضنا الروتيشنال انجل بتاعتي الفا بتاعه القطر الفا، يبقى الروتيشنال انجل بتاعه الورك بيس قد ايه؟ اكيد نصها الفا على 2. فبالتالي لو دي الفا تبقى دي الفا على 2. طب تمام، يبقى عرفنا ان لما تكون بسبب ان القطر ضعف السرعه، فبالتالي لو روتيشنال انجل هنا الفا يبقى ساعتها نسميها الفا على 2. في حاله ثانيه ممكن نسميها حاجه ثانيه، واحنا ممكن نسميها 2 الفا مثلا، خلاص، وبساعتها الانجل دي هتبقى الفا، مفيش مشكله. اهم حاجه تبقى دي ضعف دي، لو دي الفا يبقى دي الفا على 2، لو دي 2 الفا يبقى دي الفا، خلاص. طب وبعدين لو انا عايزه احسب حاجه اسمها الديفيجن انجل. ايه الديفيجن انجل؟ بص الديفيجن انجل هي اللي الانجل بتوين النقطه دي والنقطه دي. فالديفيجن انجل دي عباره عن ايه؟ اهي عباره عن 360 درجه مقسوره على الام اللي هي نمبر اوف فيسز، فانت اللي عندك الفيسز بتاعتك 4 يبقى 360 على 4 يعني 90 درجه، يبقى الانجل دي كلها عباره عن ايه؟ 90 درجه، وبديها رمز بيتا، خلاص. طيب لو دي كلها بيتا يبقى الحته دي بس كام؟ يبقى الحته دي بس كام؟ بيتا على 2. طيب تاني في 2 انجلز لغايه هنا احنا جبناهم. ايه اول انجل؟ اللي هي الالفا. ايه هي الالفا؟ اللي هي روتيشنال انجل بتاعه القطر. طب لو الروتيشن انجل بتاعه القطر الفا، يبقى الروتيشن انجل بتاعه الورك بيس قد ايه؟ الفا على 2 تبقى نصها. ليه؟ لان هو قال لك هنا ان سبيد ريشيو 2 دي ضعف دي،
دي حاجه. الحاجه الثانيه البيتا. ايه البيتا؟ البيتا بنسميها الديفيجن انجل. ايه الديفيجن انجل؟ الديفيجن انجل اللي هي ال 360 درجه مقسومه على نمبر اوف فيسز. نمبر اوف فيسز عندك 4، يبقى 360 على 4 هيديك البيتا اللي هي 90 درجه. ماشي؟ بعد كده عرفنا ايه هي البيتا اللي هي الديفيجن انجل، وعرفنا يعني ايه الالفا اللي هي اسمها الروتيشنال انجل بتاعه القطر. طب بص معايا كده على المثلث ده، المثلث الاصفر اللي انا رسماه ده. لو جيت رسمته هنا على جنب مثلا اهو، دي مين اتفقنا؟ حد يرد عليا. حد يرد عليا يا شباب، الانجل دي مين؟ ألف. حلو تمام. طيب الطول ده كله مين؟ بص كده على المثلث ده، الطول ده مين؟ ال. حلو تمام. طيب بص على الضلع ده، الضلع ده مين؟ نص قطر بتاع الورك بيس صح؟ اللي هو مين؟ ار دبليو. ار يعني راديوس، دبليو يعني ورك بيس. طب الضلع ده مين؟ نص القطر بتاع القطر اللي هو مين؟ ار اس. حلو؟ حلو. طب عايز احسب دي، حد يعرف دي كام؟ بيتا ناقص ألفا على 2. تمام. بص بقى شويه الحته دي، احنا قلنا ان دي كلها من هنا لغايه هنا بيتا، يبقى الجزء ده كله كام؟ من هنا لهنا بيتا على الاثنين. طيب انا عارفه ان الحته دي احنا اتفقنا الجزء ده كده انه عباره عن الالفا على الاثنين صح؟ يبقى بالتالي الحته دي ايه؟ عباره عن ايه؟ عباره عن بيتا على الاثنين ناقص الفا على الاثنين. بيتا ناقص الفا على 2. مين مش فاهم الزاويه دي جت ازاي؟ يفتح على طول المجال. انا كل شويه بعمل اسكيب وارجع وابص، يعني مين مش فاهم البيتا ناقص الفا على 2 دي جت ازاي؟ حد مش فاهم؟ عايزها تاني؟ تمام، محدش رد يبقى انت فاهمين خلاص. يبقى انا عندي ادي مثلث اهو، مثلث ار اس ار دبليو ال، والزاويه دي الفا، والزاويه دي بنسميها بيتا ناقص الفا على الاثنين. خلاص؟ هنفترض ان الزاويه دي انا هديها رمز معين، هسميها جاما مثلا. مجرد رمز، انت ممكن تسميها اي رمز تاني. فانا عندي الفا وجاما وبيتا ناقص الفا على الاثنين. ببساطه انت عندك مثلث فروم يلو تراينجل، عندك المثلث ده عباره عن ايه؟ لو قسمت دايما فاكرين في المثلثات في الرياضيات كنا نعمل ايه؟ بنقسم الطول الار دبليو على الزاويه المقابله. يعني ايه؟ ار دبليو على الزاويه المقابله اللي هي مين؟ اللي هي الفا، اللي هي ساين الفا، ايكوال اللينس ال بتاعتي على الزاويه المقابله اللي هي مين؟ ساين جاما. تاني لو جينا في فروم يلو تراينجل، في المثلث اليالو الاصفر ده، لو انا عايزه اعمل الحسابات بتاعتي عباره عن ايه؟ الار دبليو على ساين الزاويه المقابله اللي هي ساين الالفا، ايكوال اللينس بتاعي على ساين الزاويه المقابله اللي هي ساين جاما. اهو يبقى ار دبليو على ساين جاما ايكوال ال على سوري ار دبليو على ساين الفا بيساوي ال على ساين جاما. وبالتالي لو عايز احسب ال اللي عباره عن ايه؟ عباره عن الار دبليو مضروبه في ساين جاما على ساين الفا. طب تمام، الالفا معروفه اللي هي الروتيشنال انجل بتاعه القطر، والار دبليو معروفه اللي هي الراديوس بتاعه الورك بيس. بس الجاما دي احنا افترضناها، انا ما اعرفش، عايزه احسبها مش عارفه احسبها. احسب الجاما ازاي؟ انت عندك مثلث عادي خالص، المثلث ده بيبقى 180 درجه، وعارف ان دي الفا وعارف دي انها بيتا ناقص الفا على الاثنين. يبقى بالتالي الجاما دي عباره عن ايه؟ عباره عن ال 180 درجه مطروحه من الالفا بلس بيتا ناقص الفا على الاثنين. يعني جاما في الاخر عباره عن ايه؟ عباره عن 180 ناقص الفا زائد بيتا على الاثنين. واحد يقول لي ازاي دي جت لي دي عادي. فاكرين من وحد المقامات اللي هي 2 على ما فيش يبقى 2 الفا صح؟ بلس 2 على 2 هيروح مع بعضه هيتساوي في الاخر بيتا ناقص الالفا. طب يبقى 2 الفا ناقص الفا يبقى يديكي 1 الفا، يبقى الفا زائد بيتا على 2. طب فاكرين برضه في الرياضيات لما قلنا بنقول ايه؟ لما نقول ساين ال 180 ناقص هي ساين ال 180، يعني نقول ساين 180 ناقص الزاويه هي ساين الزاويه. فبالتالي بدل ما اقول ساين 180 ناقص الفا على بيتا على 2 هي على طول هنقول ساين الزاويه اللي هي ساين الفا زائد بيتا على 2 على ساين الفا مضروبه في الار ده. فكده جبت مين؟ جبت ال اللي هي الديستانس بين تو سنترز.
مين مش فاهم ال دي جت ازاي؟ مين مش فاهم ال دي جت ازاي؟ يا ريت يفتح المايك على طول بدل ما كل مرة لازم ارجع. اوكي كيب. مين عنده سؤال لغاية هنا؟ مين مش فاهم ال دي جت ازاي يا شباب؟ الموضوع كله عبارة عن مثلثات، والمثلثات دي بتحسب كل ضلع مقابل على الزاوية ساين الزاوية المجاورة وتساويهم ببعض، وفي الآخر بتطلع قيمة ال. حد مش فاهم لغاية هنا؟ شايف الصوت مسموع؟ متأكد إن الصوت وصل؟ حد يقول لي تمام. تمام. تمام تمام خلاص تمام. احنا كده خلصنا ال فاضل لي بس مين؟ يعني انا خلاص جبت ال خلاص، والار اس معروفه، يبقى فاضل لي بس مين؟ اجيب الاس. لو عرفت اجيب الاس يبقى كده خلاص عرفت اجيب الاف. نفس الكلام اهو، نفس الكلام من نفس المثلث برضو from yellow triangle. من نفس المثلث هنقول ايه؟ الار دبليو مقسومه على الزاويه المقابله اللي هي ساين الفا ايكوال الار اس مقسوم على الزاويه المقابله اللي هي ساين بيتا ناقص الفا على 2. يبقى من هنا الار اس عباره عن ايه؟ الار دبليو مضروبه في ساين بيتا ناقص الفا مقسوم على الساين الفا. طيب البيتا الالفا معروفه اللي هي الكونتاكت او هي الروتيشنال انجل بتاعه القطر، ماشي. والبيتا اللي هي الديفيجن انجل اللي هي 360 درجه على عدد الفيسز، اللي هي 360 درجه على 94 درجه. طيب عايزه احسب البيتا، احسبها ازاي؟ ببساطه بص كده على المثلث الاخضر ده، او تعالى نرسمها برضو عشان ايه الناس اللي مش قادره تتخيل. اهو نرسمها دلوقتي. هنرسم مين؟ هنرسم المثلث الاخضر ده اهو اهو اهو. خلاص تمام. مين ده؟ حد يرد عليا، مين ده؟ مين ده؟ اللي هو ده، اللي هو مين؟ نص الضلع بتاع المربع. طب المربع كله الضلع بتاعه اس، يبقى نص الضلع اللي هو الاس على الاتنين. تمام؟ طب مين ده؟ مين ده؟ اهو. مين ده يا شباب؟ حد يرد عليا. الله ينور. ار دبليو اللي هو الراديوس بتاع الورك بيس. طب مين ده بقى؟ مين الانجل دي؟ اللي هي دي صح؟ اللي هي مين؟ بيتا على 2. الله ينور. احنا قلنا البيتا من اول هنا لغايه هنا، يبقى نصها اللي هي بيتا على 2. بيتا على 2. وبالتالي لو قلت كوزاين بيتا على 2 هيساوي ايه؟ هيساوي المجاور اللي هي اس على 2 على الوتر اللي هو ار دبليو. وبالتالي اس على 2 هي عباره عن ار دبليو مضروبه في كوزاين بيتا على 2. خلاص يبقى كده حسبت، عرفت تجيب مين؟ قيمه اس، عرفت تجيب قيمه الاس على 2 وعرفت تجيب قيمه ال. يبقى ببساطه قيمه الاف عباره عن ايه؟ عباره عن ال مطروحه من الار اس في الاس على 2، اللي هي الاول ايكويشن خالص اللي خدناها هنا، اللي هي دي. ال عرفت اجيبها، الاس عرفت اجيبها، والار اس اصلا جايبها في المساله، يبقى خلاص عرفت اجيب الاف. وبالتالي الاف عباره عن ايه؟ عباره عن ال مطروحه من الار اس مجموعه على الاس على 2. هتعوض بكل واحده على حده اللي انت لسه جايب الاثباتات بتاعتها، وخلاص كده كده عرفت تجيب الراديال ديفيجن. يبقى تاني موضوع بسيط جدا جدا جدا، موضوع بسيط جدا جدا. بيطلب منك او ممكن يطلب منك او ممكن ما يطلبش، انا بقول لك الاحتمالات. يطلب منك حاجتين: ترسم التوز باث ودي سهله لو مشيت بالستبس دي، والخطوه الثانيه اللي يطلب منك تحسب الراديال ديفيجن. الراديال ديفيجن احسبها ازاي؟ انك بتحسب ال على حده وبتحسب الاس على حده، وفي الاخر بتطرح ال ناقص الاس على 2 مضروبه مجموعه على الار دبليو، انت كده جبت الايه؟ جبت الاف. خلاص؟ انا هنا اديت اكزامبل مربع، ممكن يجي لك اكزامبل سداسي، ممكن يجي لك اكزامبل مثلث، ممكن يجي لك اكزامبل سداسي. فانت لو فاهم الكونسبت هتعرف تطبقها على اي حاجه ثانيه. تمام؟ مين عنده سؤال هنا يا شباب؟ مين عنده سؤال لغايه هنا؟ خلاص خلصنا. مين عنده سؤال؟ مين مش فاهم ازاي برسم التوز باث وازاي بحسب الراديال ديفيجن؟ في سؤال؟ دكتور لو سمحت. اتفضل يا محمد. هو طيب اما نيجي نحل مثلا على مسألة مربع زي ده تاني، احنا مطالبين بالإثبات قبل ما نعوض في القوانين؟ لا، انت خد بالك من السؤال هنا، بيقول لك set the necessary equation، مش مطلوب منك تعوض.
انت مطلوب منك تثبت لي الايكويشن، توصل لي الايكويشن الاخيره دي، مش مطلوب منك انك تعوض. بص معايا هنا في الجيفن، والريكوايرمنت. الريكوايرمنت ايه؟ set the necessary equation to calculate the radial deviation، يعني توصل لي في الاخر المعادله الاخيره دي. تمام يا دكتور. فانت ولا مطلوب منك ترسم تو سكيل ولا اي حاجه، انت بترسم فري هاند سكتش، بس المهم ترسمها عشان تعرف تجيب المثلث الاصفر والمثلث الاخضر، وتعرف تجيب الايكويشنز مش اكتر. تمام؟ انت مش مطلوب منك تحفظ القوانين، ما تحفظهاش، انت تفهمها يعني. ممكن اجيب لك اكزامبل تاني، ممكن اجيب لك شكل سداسي، ممكن اجيب لك مثلث، انت عارف ازاي بتعمل الايكويشنز. مفيش حفظ هنا خالص. تمام. حد عنده سؤال تاني غير محمد؟